النعيجات جاو يشربوا في العوينه، ما شاء الله اللهم بارك. زيد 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 زيد. من بعد ما شهور وهي هاد العين ناشفه، حياها الله من جديد بعد الامطار الاخيرة ولله الحمد، والنعيجات ولاو كيشربوا فيها، ما شاء الله. النعجة معيا فمولفة كتشرب القادوس، ولكن هاد المنبع هو القادوس هذا ناشف، لانهم الاخرين هما اللي كيسيروا، هادوك اللي لهيه وهادوك كذلك. الماء راه كيزيد يوم بعد يوم تبارك الله. النعجة معيا فنتبعوها، ربما غتمشي غتشرب من القادوس مباشرة كيف شفتوا، يعني ما بغاتش تشرب من السريج، مشات للقادوس نيشان. هذه هي النعجة معيا فالاخوان. الله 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 على شربها. ما عرفتش واش كتلقى الريحة في السهريج، واش ما عرفتش شنو السبب، وما عرفتش علاش النعاج الاخرين كيشربوا عادي، هي لا خصها تشرب مباشرة من القادوس. صافي شبعات، الله الا مازال ما تشرب. الله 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 على شرب الله. الاخرى كتزاحمها ما خلاتهاش تشرب. شي القادوس الاخر غتخليها واقيلا حتى تكمل من الشرب وعاد تجي بلاصتها هي عاود. اوه على شربة كبيرة هكا. تا هو جا كيشرب الماء بعد ما علف هكا وهكا، ما باغيش يشوف فينا كاع.